مرحباً بكم في قناة Learn Smart، حيث نقدم لكم أحدث الأخبار الرياضية. تابعونا لتكونوا على اطلاع دائم بكل جديد في عالم الرياضة. أبرز العناوين: جوائز الكاف، حكيمي ضمن القائمة المختصرة للمرشحين لجائزة أفضل لاعب إفريقي لسنة 2024. الكاف يصدم نجم المنتخب المغربي، استبعاد بلال الخنوس من جائزة أفضل لاعب صاعد. عاجل: حكيم زياش بخطوة مفاجئة قبل مباراة المغرب. التفاصيل: الكاف يفرح أشرف حكيمي بقرار جديد. أعلن الاتحاد الإفريقي لكرة القدم وضمت القائمة المختصرة 5 لاعبين فقط، بينهم المغربي أشرف حكيمي لاعب نادي باريس سان جيرمان الفرنسي إلى جانبه. تضمنت القائمة سيمون أدينغرا لاعب نادي برايتون الإنجليزي، سيرهو جيراسي لاعب بروسيا دورتموند الألماني، أدمولا لوكمان لاعب أتلانتا الإيطالي، رونوين ويليامز لاعب ماميلودي صن داونز الجنوب إفريقي. تجدر الإشارة إلى أن القائمة الأولية للمرشحين لهذه الجائزة كانت تضم أسماء بارزة أخرى، من بينها الدولي المغربي سفيان الرحيمي لاعب نادي العين الإماراتي الذي تم استبعاده في المرحلة الأخيرة. الكاف يصدم نجم المنتخب المغربي. في قرار مفاجئ، أعلن الاتحاد الإفريقي لكرة القدم عن القائمة النهائية لجائزة أفضل لاعب صاعد في القارة الإفريقية، والتي شهدت غياب اسم الدولي المغربي بلال الخنوس لاعب ليستر سيتي الإنجليزي. استبعاد الخنوس أثار استغراب المتابعين، خصوصاً أنه يعتبر من أبرز المواهب المغربية التي تألقت خلال الفترة الأخيرة. القائمة النهائية لجائزة أفضل لاعب صاعد ضمت نجم المنتخب المغربي الآخر إلياس بن صغير لاعب موناكو الفرنسي، الذي يعتبر أحد أبرز المواهب الصاعدة في أوروبا. سيتم الكشف عن الفائز بالجائزة خلال حفل جوائز الأفضل في إفريقيا، المقرر إقامته بالمغرب يوم 16 ديسمبر المقبل. حكيم زياش وخطوة مثيرة للجدل قبل مباراة المغرب. آثار النجم المغربي حكيم زياش موجة من التساؤلات بعد نشره لقصة ستوري على حسابه الرسمي في إنستغرام، وذلك بالتزامن مع انطلاق مباراة المنتخب المغربي ضد ليسوتو. الخطوة التي قام بها زياش أعطت انطباعاً لدى العديد من الجماهير المغربية بأنه غير مهتم بمباراة المنتخب، خصوصاً أنها ليست المرة الأولى التي يقوم فيها بذلك. في الأسبوع الماضي وخلال مباراة المنتخب المغربي ضد الغابون، نشر زياش ستوري آخر وهو يلعب لعبة كول أوف ديوتي، مما أثار موجة غضب بين جماهير أسود الأطلس. زياش كان قد تم استبعاده من معسكر المنتخب الوطني الحالي بسبب عدم الجاهزية البدنية، حيث يعاني من تبعات إصابة حرمته من المشاركة مع فريقه غلطة سراي التركي لفترة طويلة. الناخب الوطني وليد الركراكي كان قد أكد في تصريحات سابقة أن حكيم زياش سيستعيد مكانته في المنتخب فور عودته للمنافسة والمشاركة بانتظام مع فريقه. مستقبل غامض لحكيم زياش مع غلطة سراي. يبدو أن مستقبل حكيم زياش مع نادي غلطة سراي التركي بات على المحك في ظل التقارير الصحفية التي تشير إلى نية النادي إجراء تغييرات كبيرة في تشكيلته خلال فترة الانتقالات الشتوية المقبلة. التقارير التركية أكدت أن النادي يخطط للتخلي عن 11 لاعباً، إما عن طريق البيع النهائي أو الإعارة، وكان اسم زياش ضمن الأسماء البارزة في قائمة اللاعبين المتوقع رحيلهم. زياش لم يتمكن حتى الآن من تقديم الأداء المنتظر منه مع الفريق التركي منذ انضمامه في الصيف الماضي، حيث عانى من سلسلة إصابات أثرت على جاهزيته البدنية. الأرقام هذا الموسم: سجل هدفاً واحداً فقط، صنع تمريرة حاسمة واحدة. رغم ذلك
فإن اللاعب تلقى عروضاً من أندية أمريكية تسعى لضمه، لكن مستقبله لا يزال غامضاً. يوسف النصيري قريب من الانتقال لنادي النصر السعودي. ذكرت تقارير سعودية أن المهاجم المغربي يوسف النصيري لاعب نادي فنربخشة التركي أصبح قريباً من الانتقال إلى دوري روشن السعودي، وتحديداً إلى نادي النصر. التقارير أشارت إلى أن النادي السعودي يقترب من التوصل إلى اتفاق رسمي لضم اللاعب خلال فترة الانتقالات المقبلة، دون الكشف عن تفاصيل الصفقة. النصيري البالغ من العمر 27 عاماً انضم إلى فنربخشة الصيف الماضي قادماً من إشبيلية الإسباني في صفقة بلغت قيمتها 20 مليون يورو، ويمتد عقده الحالي إلى سنة 2029. هذا الموسم شارك النصيري في 17 مباراة مع فنربخشة، في جميع المسابقات سجل خلالها 4 أهداف، وقدم تمريرتين حاسمتين. تراجع القيمة السوقية لسفيان الرحيمي. شهدت القيمة السوقية للدولي المغربي سفيان رحيمي انخفاضاً ملحوظاً في الفترة الأخيرة، حيث تراجعت من 8 مليون يورو إلى 7.5 مليون يورو حسب آخر تحديث لموقع ترانسفير ماركت المتخصص في تقييم اللاعبين. التراجع في القيمة السوقية لرحيمي يعزى إلى الأداء المتذبذب لفريقه. العين الإماراتي على المستويين المحلي والقاري. آخر نتائج فريق العين تضمنت خسارة قاسية أمام نادي النصر السعودي في دوري أبطال آسيا، مما أدى إلى إقالة المدرب الأرجنتيني كريسبو. يذكر أن رحيمي توج بلقب هداف دوري أبطال آسيا الموسم الماضي، وهو ما يعكس المستوى العالي الذي كان يقدمه قبل التراجع الأخير. السلامي يكتفي بالتعادل أمام الكويت. تعادل المنتخبان الأردني والكويتي بهدف لكل منهما مساء اليوم الثلاثاء في مباراة مثيرة ضمن الجولة السادسة من التصفيات الآسيوية المؤهلة لكأس العالم 2026. وافتتح المنتخب الأردني التسجيل مبكراً عبر اللاعب يزن النعيمات في الدقيقة 21، قبل أن يدرك المنتخب الكويتي التعادل في الدقيقة 68 بواسطة محمد دحام، لتنتهي المباراة بالتعادل الإيجابي. ورفع الأردن رصيده إلى 9 نقاط في المركز الثالث بالمجموعة الثانية، بينما توقف رصيد الكويت عند 4 نقاط في المركز الخامس، في مباراة شهدت إثارة كبيرة. تضم المجموعة الثانية منتخبات كوريا الجنوبية، العراق، الكويت، الأردن، فلسطين، وسلطنة عمان. في النهاية نشكركم على متابعتكم ودعمكم لنا. نلتقي في الفيديو القادم.